فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بأرض المعير فاض الشعور، وأرواحنا قد غشاها السرور، فها قد أتينا نلبي الذي دعانا بآي المدى دعانا بآي الهدى في حضور، وأذن بها سار كل العباد ملبين والكون يكسوه نور، أتى الناس من كل فج عميق ليرجون عفو الإله الغفور، فيا فوز من عاد من حجه كطفل فلا ذنب بين السطور، فيا ربي يسر لنا حجنا وعظم لنا خالقي في الأجور، فيا فوز من عاد من حجه كطفل فلا ذنب بين يسر لنا حجنا وعظم لنا خالقي في الأجور غيرني الحج فأبصرت في الروح ضياء وسرورا، قد عدت لربي ورجائي أن يقذف في قلبي نورا، أن يقبل توبة إنسان قد أسرف في الذنب كثيرا. غيرني الحج فثبتني واغفر لي ذاك التقصيرا،
واغفر لي ذاك التقصير. فرجائي فيك يا ربي سيظل عظيما وكبيرا، لن يخذل ربي إنسانا قد عاد ذليلا وكسيرا، قد عاد ذليلا وكسيرا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيراً.